جينا باش نحضروا لاستخراج الجثة وباش تمشي للطب الشرعي ويبت فيها البحث. حنا على حسب المعطى اللي عطى السيد القاضي اننا غادي نشوفوا من 4 حتى 7 القبوره. هذه هي التعليمات اللي تعطات في الحكم التمهيدي. فاذا بنا كنتفاجئوا اليوم بقبر واحد والناس كيمشيو له نيشان بلا تعب، بلا حتى شي حاجه. مشاو للقبر نيشان في واحد البقعة ديال الغرباء اللي normalement ما فيهاش كاع داك الشاهد ديالها، ديال كل قبر. ولكن كاين واحد المسالة ثارت العجب، هو داروا واحد رقم مكتوب واحد اللي مكتوب في ذاك البقعة كامله، اللي منه استمدوا العد العكسي باش وصلوا للجثه المزعومة ديال المرحوم التهامي بناني على ما قالوا هما. انا ما فهمتش باللي 14 عام وحنا كنقلبوا على الجثه، فاذا بنا دابا كنمشيو لها نيشان. ما فهمتش المحافظ تجاهل ما تجاهل لا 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 القبر، فاذا بنا كنمشيو لها دابا نيشان. ما فهمتش بلي كانوا 4 و5 و6 الجثث، ما فهمتش بلي كنمشيو دابا القبر واحد. والغريب ما في الامر هو ان ذاك القبر من بعد ما بقيت حاضيه وما كيحفروا حتى وصلوا للجثه. انا كنعرف 14 عام غادي يكون مجموعة العظام، مجموعة هذا باقي في الكفن ديالو، وهزوه جوج الناس داروا في ذاك جوج مسؤولين وداروا في ذاك الميكا ديالهم وكيتبلبل، يعني كيمشي ويجي. normalement خاص يكون خشبه مادام 14 عام ولا كله عظام. انا ما فهمتش. وحاجه اخرى ثارت لي العجب ديالي هي ان قبر حداه ما عرفتش شنو هو السر ديالو، شعله فيه العافية من البارح، والعافية شعله فيه بحال شي فرناتشي اللي كطيب فيه الطاجيه العافيه. انا واقفة حداه، الصهد طالع من قلب القبور، من الداخل الصهد طالع. هذا حتى هو تار الانتباه، تساؤل عاد غادي نعرف علاش. دابا نقلب. وحاجه اخرى اللي ما فهمتهاش حتى هي كيفاش انا كنتسنى هذه الخبرة وتجيني استدعاء حتى النهار férié، النهار ديال العطله دينية ووطنيه في نفس الوقت، عيد المولد النبوي، وتجيني في فترة ديال 48 ساعة قبل الخبره. كيفاش انا وكما كانش ولدي في الدار باش غنعرفها؟ ما عيط لي حد في التليفون، ما حتى شي حاجه. وانا كنقول يا ربي ما نمنعش هذه الفرصة ديال التقاضي كما منعتها في واحد السيد اخر داك القاصر. كيفاش ما كنتعلمش باش كيفوتوني فرص التقاضي. غادي نمشيو للطب الشرعي. انا بغيت ندير طله على الجثة لان normalement كنتوقع عظام، حسبني غادي يهزوا غير العظام، غادي يهزوا عظم بعظم، فاذا بهم تيهزوا كتلة كتلة في الكفن ديالها. جبت باللحم ديالها. من اللحم ديالها كتبلبل. انا سمحوا لي، انا غادي نتسطى، ما فهمت والو في هادشي، ما فهمت والو. الخبرة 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 الخبره، ما كاين ناس كيديروا les mains les pieds باش القضية ما تبانش، والقضية سيدي ربي غادي يبينها. يعياو يديروا، يعياو يرشيو، يعياو يدوروا، يعياو يديروا اللي بغاو، كاين الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء. وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. باش في انا هذوك دابا راهم شادين بلاصتهم، انا عطيني الاخرين اللي واحد خرج وقال مع راسو خرج من الواد ونشفوا رجليه، واخرين اللي مناعسين مع راساتهم باواتهم فين واصلين، ولاد فلان ولاد فلان وبنت فلانه وبنت فلان وبنت ما هادو كله انا عندي اسمائهم، عندي عناوين وعندي كل شيء. انا غادي نمشي بعيد باذن السميع العليم، حيت ما يمكنش 14 عام تمشي لي هكذا. في الاخر نمشي للقبور نيشان، ما داخو ما تلفو عارفينو، و14 عام حنا كنقلبوا. كي داير هادشي؟ كي داير هادشي؟ يا قلت المحافظ ما عرفش القبر، يا قلت المحافظ تلف على القبر، يا قلت ايوا شنو. ودابا نصب في نصب العظام، نصب الجثة كتبلبل كتكلكل كتمشي وتجي. بحال جثة جديده. بحال جثة جديده، باقي اللحم، طرف اللحم باقي تيمشي ويجي. انا ما فهمتش. انا اثر فيا بصراحه، انا خفت من الله في هذا الشيء اللي كنديرو دابا. والله انا اللي منكوبه خوفنا من الله. ما فهمتش هما كيفاش عندهم هذا البعد هذا. ما بغيت حتى حاجه، بغيت حقيقة ولدي. الناس كيجيو يترحموا على ولادهم ووالديهم وحبابهم واقاربهم، وانا جاية نبش قبر. الله ياخذ فيهم الحق بجاه ناشر الحق.